بص يعني اقتناع. جاي مذاكر. اقتناع. ازيك يا ابو حميد؟ ازيك يا دكتور، ايه اخبارك؟ الاخبار؟ عامل ايه؟ الحمد لله تمام. منورنا. بنورك يا رب، ربنا يخليك. احنا لينا قد ايه بقى؟ شهر ونص عايزك تقول لي الغلطات اللي في تيم المتابعه الاول. بصراحه تيم متابعه 10 على 10. احمد انت بتجامل. لا والله ابدا، يعني انا الدكتور ما بتقصرش، بترد عليا في اي وقت، وبترد عليا حتى متاخر. لما تعبت برضو سخونيه او دخت في الاول كانت برضو بترد عليا ومتابعني على طول. طب جميل، انت حاسس بايه بقى لا الدنيا مختلفه خالص، الدنيا احسن بكتير. بعد ما عملت عمليه؟ ايه الحاجات اللي انت حسيتها في حياتك لمستها يا يعني؟ دكتور في دولاب اتفتح، في دولاب جميل. قديم اتفتح. جميل. الدنيا بقت احسن بكتير الحمد لله، الصحه احسن، ممكن اطلع سلالم اكتر، مفيش حلو. نهجان، مفيش خنقه زي الاول، بنام براحتي. لا الدنيا اروق بكتير دلوقتي الحمد لله يعني. مية مية. طب ايه بقى المشاكل اللي قابلتك من ناحيه الاكل؟ لا هي مش مشاكل قوي يعني، بس هو انت في طريق انت بتقرر اللي انت هتمشيه، فهو حلو. غصب عنك بيبقى في حاجات كويسه وحاجات وحشه، لازم تستحمل عشان توصل للهدف اللي انت عايزه. بس بص يعني جاي اقتناع. مذاكر. اقتناع. لا برافو عليك ربنا والله. يخليك. يعني هو ده الصح، طالما ماشي مظبوط وماشي على السيستم والله هتستريح جدا. انت حسيت بحموضه او ارتجاع او كده؟ لا. بس انت عارف ان عمليه التكميم اصلا من العمليات اللي بتعمل ارتجاع، يعني عند عدد محترم من الناس. اه يعني عارف، بيعمل. لان انا ليا اصحاب كتير عملوها، وفي ناس تعبت شويه، بس انا ما الحمد لله ما حسيتش بالمشكله دي بالذات. كنت ماشي على الادويه بتاعتي تمام، التغذيه بتاعتي تمام، يعني حتى لو حاجه نفسي فيها بسال كويس. فيقولوا لي ممنوع، فبقى تمام برضه اخد بقى يعني السيستم بتاعي عادي، افضل ماشي في طريقي انا عادي. احنا خسينا قد ايه في قد ايه؟ خسينا 22 في شهر ونص. ان شاء الله انت ليك مستقبل باهر. مكسر الدنيا السينما. شهر ونص كمان. ماشي يا ابو حميد، ربنا نورتنا يخليك يا وفرصه دكتور، سعيده بنورك. خالص. ربنا يخليك يا رب. ماشي.